على محبة كاشف الكرب عن وجه أخيه الحسين، ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. يجثو الخلود بروضة الأقداس بين الفرات وراية النبراس، وتمد روح التضحيات يكفها تبدي الوفاء لسبط خير الناس، وتفيض عين للحياة بكربلاء بشموخ رأس في الثريا راسي، تروي عطاش الطف من ظمأ الجوى عذبا، وتذكي جمرة الأنفاس. يا طالب العليا بلغت سماءها، فاصدح بصوت مرهف الإحساس، واطلق تراتيل الإباء فإنما لحن الإباء، لحن الإباء بحضرة العباس. صلوات. أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين، أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين، فأنت الحسام وأنت اللواء وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، للحسين تفانى أبوك لنصر النبي، وذيل فتى شاهد في السنين، وأنت نظرت بعين الوصي وأعطيت للدين في الطف عين، ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطاش بكأس سمعين، يا بدر هاشيم ليث العرين، سلام عليك من المؤمنين، سلام إن فأنت المحامي وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقد وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإباء بكلتا اليدين، فيمناك مست مياه الفرات ففاض الفرات بجود اليمين، ويسراك هزت لواء الثبات فدك
دكت بها زمار المعتدين، يمينك تسقي به المتقين، شمالك يبطش بالمجرمين، يمينك شمالك فأنت المزمجير عند اللقاء، وأنت المنايا وأنت البلاء، فأنت المزمجير وقد كنت جيش الفداء للحسين ورثت الفضائل والمكرمات، وصك الأخوة سر مبين، فأنت لسبط الهدى في الطفوف كحيدارة للنبي الأمين. ولولا القضاء ما رماك الردى بسهم أصاب به المسلمين، سموت وأنت من المهتدين، ورحت وأنت من المخلصين. من الأولياء ورثت الإخاء، وما زلت تعطي دروس الوفاء، وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقفت على النهر رغم الظما تنادي بصدق إمامي حسين، أيا نفس هوني إذا ما هوى سليل الأئمة والمرسلين، ورتلت بالرمح والمرهفات أناشيد إيثار أهل اليقين، بذلت وما كنت يوما ظنين، وعن باب جودك حاتم أين، بذلت وما هتفت فضج الملا والفضا، وموج الفرات يعيد النداء، هتفت فضج وقد كنت جيش الفداء للحسين دخلت الفرات بموج الحياة، أفضت عليه ندى الأكرمين، وأصبح عذبا لأنك أنت تطل عليه بفيض الوتين، تضوع منك نسيم الإباء، وأنت إليه من المحسنين، لجودك يبقى الفرات مدين، وأنت لوجه الصباح جبين. ورمحك ينزل غيث السماء، وعينك تسقي ثرى كربلاء، وقد كنت جيش الفداء للحسين أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين، أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين،
صلوا على محمد وآل محمد.